والأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا، كي تهزمنا لن تهزمنا. والأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا، كي تهزمنا لن تهزمنا. والأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، وجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا، كي تهزمنا